سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرات مع الصحه؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي. هنا عندي اللحم البنات، ما عنديش اللحم خضر، عندي اللحم طيب درته هنا. غندير عليه طويجين، ما نعاودش لكم البنات، خليكم معايا وشوفوا الطريقة كيف ما هي. هانتوما البنات، هنا عندي اللحم طيب كيف ما وريتكم. غندير نص معلقه ديال التحميره، معلقه ديال الخرقوم، غنعاود نقلي ثاني من بدا جديد. معلقه ديال البزاره البنات، نص معلقه ديال هاد السكينجبير، غنديرو قريصه من هذا باش يلون لينا هذا البنات. كاين اللي ما كيديروش، انا ما قدرتش ما نديروش حيت ما كنبغيش الماكلة كتجيني بيضة. قريصه البنات، هانتوما كيف ما كتشوفوا. معلقه ممسوحة ديال هاد سميت هذا الملحة. معلقه ممسوحة ديال الملحة البنات. صافي غنرد دابا هادشي يتقلى، غنزيد معاه غير بصيله البنات وشوية الزيت. صافي وغنردو يتقلى شوية، ومن بعدها غنرمي معاه بطاطا، غندير معاه بطاطا وجلبانه. هانتوما البنات، ها هو الطاجين ديالي مستف كيف ما كتشوفوا، ها هي التستيفه كيفاش درنا ليها، كيف خدمتها. من بعد ما تقلى ليا داك اللحم مع داك الشيء مع ديك العطريه. هانتوما البنات ما نعاودش ليكم. دابا غندير غير شوية الهريسه في الكاس مع شوية ميها وندورها على هاد الشيء. صافي هادشي اللي بقى ونردو الطاجين. يلا خليكم معايا من بعد ما يطيب. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا، عاودت زينت بشوية الربيع ودرت العطريه. هانتوما كيف ما كتشوفوا درت غير شوية الخرقوم مع الهريسه، ها هي شوية التحميره، ما درتش البزار، ودرت شوية الماء. هانتوما كيف ما كتشوفوا هذا هو الطويجين ديالنا ديال اليوم. هانتوما البنات الاخير الشكل النهائي ديال الطاجين ها هو طاب كيف ما كتشوفوا. هانتوما هنا دايرة شليضه، هانتوما شفتوا البنات ما نعاودش ليكم، جا زوين. ولا سميتها الا عجبكم la vidéo ديالي المبسط ما تنساوش like والاشتراك وتفعلوا الجرس، الله يحفظكم ودعموني في القناة ديالي.